السلام عليكم واهلا بكم، نتمنى كل تكونوا بخير ومتهنيين وقت ما يلحقكم هذا la vidéo. نحب نرحب بالمشتركات اللي دخلتوا معايا جدد والقدم، راكم خواتاتي وربي اللي يعلم. اليوم جبت لكم واش قعد لي في كرتونة رمضان. كرتونة رمضان انا كيما شفتوني بديتها من قبل، دركا راني قاعدة غير نكمل واش خاصني فقط. نقولوا بسم الله وما نساوش الصلاة والسلام على رسول الله. بديتها يا البنات، لقيت العوينة ولا كل واحد كيف يقول، واحد يقول برقوق وواحد يقول العين وواحد احنا نقولوا العين. لقيتها شريت هذه نص كيلو، هذه هادو تسمى هذا وين بديت نشريها، لان احنا هنا في قسنطينه نديرو الشباح، نديرو باللوز، نشريو اللوز. شريت نص كيلو، شريت السكر هكا القلب اللوز، المعسلات، يعني نحتاجو بزاف. شريت 5 كيلو وزدت 2 كيلو هكا باش نتهنى منه ضربه واحدة. وشريت paquet تاع قهوه، الزيت عندي، الفرينة عندي، ما شريت غير فقط السكر والقهوة اللي كانوا ما عنديش. لقيت الزبدة هذه promotion ب 14000، لاني جبت هذوك النهار خدمت بها، شوفوا بنينه هايلة، ماشي يعني publicité لكن بنينه تسخف. جبت السمن تاني، لقيتو السمن ب 27000، شريته واحد boîte ب 25 و boîte ب 27. شريت المدينة وشريت واحد المرجان، شريت super crème لقيت بذوق الليمون وبذوق ال fraise، يعني هادو نحتاجهم بزاف في التحليات، نحتاجهم في ال gâteau prestige، نحتاجهم في اي يعني حاجة نحتاجهم. لقيتهم 18 الف جبتهم، يعني هكا نخطفوا بالحاجة. وبالنسبة اللي يديروا التعاليق السلبية نقول لكم كل تعليق راهو يرجع لكم. حنا كل واحد يخرج ويشوف واش يخرج عليه. انا خرجت عليا اني هكا نشري بالحاجة ونخطف هكا، من بعديت راح نلقى روحي باذن الله، ولا متنا خلي تصدقوا علينا. هذه نقطة. نرجعوا للسطر، لانه بزاف من يعني ربي يهديهم يقول لك هبلتوا ها مازال انت. لكن يعني كل واحد وميزانيته، كاينه اللي عندها صوالدها لعشيه رمضان تروح تشري، كاينه اللي ما عندهاش. كي هكا احنا مع القليل وانا قليله، احنا هكا نلقطوا بشوية، هذاك هو نلقاو روحنا وما نحتاجوش. شوفوا ال flan تاني لقيت رابحه، جبت boîte، انا الخطرة اللي فات خي جبت زوج، جبت تاني واحد fraise لقيته بنص كيلو رابحه. هذاك يدير كراميل بذوق الكراميل مع sauce caramel يدير 8000. جبت باطا وجبت هادو les goûts، هادو نطول نشريهم بالاذواق، caramel، chocolat، banane، ليمون، هكا نقول نحتاجهم. على بالكم بعديتك هكا كيماش في رمضان ان شاء الله، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ما نعودوش نشريو كل يوم هكا بالوحدة والزوج، وكي تعود عندك الاذواق تقدري تنوعي. شريت pâte pistache تاني لقيتها ب55، وشريت شوية تاع pistache، شريت تاني فقط ب60، وشريت crunchy. دوك نعت لكم pâte pistache ولا باطة ال crunchy، crunchy تاني ب55 بذوق الليمون. ال crunchy على بالكم تجي فيه la feuilletine، يجي هو بنين هايل. لقيت تاني الشوكولا هذه برومو مازالت ما تموتش، يعني ركزوا على les dates، جبتها ب22 لكن دادا ب33. جبت تاني papier absorbant تاني نحتاجوه بزاف. هذا انا كل ما نشري نشريه، يعني على قد ما تشري في مش في الندامة. لقيت تاني الغرس، الغرس تاني طرية تهبل، هذه المهري هذه تاع طولقه طرية تسخف وما يقول لك تاع البطانة، انا نخدم بها، جبتها الوحدة ب25 الف. يعني هذه بالنسبة للغرس وسمن وزبده، هادو كل ما همش في الندامة، كي نشريوهم ما همش في الندامة، تنقصي عليك، ماشي يعني راكي يعني سبقتي الفرح بليلة ولا حاجة، هذه تنقصي عليك كي تلقاي هكا الدورو، من بعد قادر ما يطلقش معاك صوت الاولاد وداك ما يطلقش. جبت ثاني هكا sauce caramel او topping، جبت ثاني هذه كراميل، انا طول نشريها، عندي بذوق الليمون، عندي بذوق ال fraise، طول نشريها. وشريت les lavettes تاع الماعن اكيد هما. شريت هادو تاني les colorants تاع الشوكولا خاصين بالشوكولا، جبت واحد في ال bleu ciel واحد في الاصفر. جبت تاني كاكاو، جبت ب30 الف كاكاو تاني مخير هو بيمو. جبت chocolat à tartiner، هذه ما تقعدش باللي من بعديتك، شي اللي نخدم به نخدم به وشي اللي ما نخدمش به رايحين ياكلوه بصحتهم، ياكلوا كما يقولوها بالصحة والراحة. جبت تاني les épices، les épices البنات قادرة نستعملهم دوك الا الحماره وداك نخبيهم هكا، نديرهم هكا شوفوا في les sachets ونديرهم في porte-manger ونخبيهم في فريجيدار. جبت جلجلانيه، جبت سينوج، الجلجلانيه والسينوج ثاني نلقاهم للشريك الخبز، يعني بزاف نحتاجهم، يعني من درك وانا نحتاجهم، هادو مش غير رمضان ولا يعني. هذه بالنسبة. الكرطون تاع رمضان واش قعد لي هاني كملت البنات هكا باذن الله، ان شاء الله يا ربي قدرنا. جبت هادو اللي نخدموا بهم les fonds de tarte باه نديروا les tartelettes، جبت هادو ال simples، وجبت ثاني لي كيما شفتوهم هادوك المشرشفين، دوك نعطيهم لكم. هادو الوحدة ب 3000 الاخرين، وهادو لقيتهم 6 ب 12000، 6 ب 12000 جبتهم. هادو تاع ميني مسكوتشو الوحدة ب 8000، جبت 3 الوحدة، المولى ب 8000 جبت 3، وجبت الكبير تاني خلاص 32000 تاع يقدموا عادوا يلصقوا، كي يقدموا يعودوا يلصقوا، جبتو ب 30000، ماهمش تقال يعني ها هو وين، لكن تاع الميني مسكوتشو راني كيما نقولوها ندير بهم، كاينين عندي، شوفوا ما يلصقوش على الكيف، روعه روعه. هذه بالنسبة جبت les caissettes l'organza اللي لقيت قدامي. جبت ال moule هذا تاني راح نطيب فيه، ندير فيه flan caramel. شوفوا تاني من بعد كي نديرو نبارطاجي معكم الشكل تاعو يجي هايل. جبت هذه تاني تاع تخدموا بها كيما نقولوا التومه تطبعوا بها، يعني اي كاطو راح نبارطاجي معكم الحلويات وانتم تشوفوا واش ندير بها. هذه بالنسبة للكرطون تاع رمضان، قلت لكم عندي الزيت، عندي الفرينة، عندي الحمد لله. كل ساعة نشري، كل ساعة نشري، تسمى هاد الخطرة ما نشريش، كي يعود كاين علاه نشري. انا شريت قيس ما يكفيني والحمد لله. قلت لكم وشريت ثاني باترفيس نحتاجو هذا، ها هذا دارنا مليح بنين هايل ولا قاعد يشبه كيما تاع الدار، ريحه الماورد ضاربه منه. قلت لكم هذه ولا حنايا كيما نقولوها يا حليل الزوالي ويا حليل القليل، واللي عنده اكيد اني قلت لكم يقدر عشية رمضان ولا عشية العيد وهو يشري واش يحب، الكاطو يجيبو ساجي عليه حتى يديروه، وفي نفس الوقت ثاني كيف هكا الكرطون تاع رمضان ما يديروا لا ravitaillement، ما يديروا كرطون تاع رمضان، ما يكسروا راسهم، ما يرويو دنيتهم، ما والو. يعني كي يعود عندك صواردك هاكي تخرجي للاسواق تجيبي واش تحبي، لكن اللي يعود هكا يلبي واللي يعود شهار يا حليل ولا العامل اليومي لازم هكا، sinon ما تلقايش روحك، لازم بالطريقة هذه، sinon بديتك مع كسوه العيد، مع يعني هكا الحلويات، مع هكا ما تلقايش روحك. نقولوا هكا خير يعني نلقطوا بشوية. وسيدي لكان كيما يقولوا لنا في التعاليق في les commentaires، لو كان تموتوا كون نموتوا صدقوهم علينا اختي، ولا كاين اللي من ورانا ياكلهم بصحته، المهم ماهمش رايحين يعطوهم لك ليك. يعني ولا ربي يهدينا باك من les commentaires هادو. حنايا هنايا هذا هكا باش يعني نعاونوا بعضنا. وشريت هادو تاني les moules البنات تاع السيليكون، شوفوا ها شوفوا يعني اخر ما كاين في الاسواق، الواحد كاين اللي ب80، كاين اللي 65، كاين هذا تاع اليقطينه تاني يهبل، هذاك الغريبيه جبتو. شوفوا هاد les moules هايلين، دوك كي نخدم بيهم رايحين تشوفوهم. يعني هادو كل ساعة نشري حاجة، ماشي نشريهم ضربه واحدة. ويعني كيما هادو les moules وداك راني كل ما نطلع نجيب زوج، ولا انني عندي لتحت نخدم بهم الحلويات راهم الله يبارك وكراج. على بالكم كل ساعة تخرج mode بزين، نتوما ما تعندوش، نوصيكم ما تعندوش هادو اللي يخدموا قلت لكم الحلويات، هما يخدموا بيهم ويسترزقوا بهم، ربي يرزقهم ويرزقني. وكاين ثاني اكيد اللي يمدوا لهم اصحاب المحلات ويقولوا لهم اخدموا بهم وبيبلي ونا ديروا لنا publicité. يعني كل واحد وكيفاه، نتوما اللي على بالكم كل يوم يخرج moule، يعني الا تبعتوهم راحوا فيهم صوارد كبار. نتمنى تعجبكم la vidéo تاع اليوم، ما تنسونيش بال like وال partage. اللي مازالت ما اشتركتش نقول لك اشتركي هكا باش يوصلك الجديد، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.